يا الله يا شباب، يا الله يا شباب، بعد أيام في شباب حجوزاتهم جاهزة، تذاكر السفر جاهزة، فنادقهم جاهزة، يجمعون فلوس من أجل أن يغضبون الجبار ويشاركون اليهود والنصارى والكفار في أعيادهم وعيد رأس السنة اللي على الأبواب. يا شباب تهدر أموال بالمليارات من أجل أن نشارك اليهود والنصارى في أعيادهم. هذا أعلى رأس للهرم في هذه البلاد الطاهرة الطيبة يقول لا يجوز، لا يجوز. الشيخ عبد العزيز بن باز غفر الله ذنبه وقدس روحه، لا يجوز مشاركة اليهود والنصارى في أعياد رأس السنة أو تهنئتهم بهذا العيد. وإن أتى ممن يتسمون بالمشايخ ويقولون يجوز ويتكلمون باسم الإنسانية، كذبوا وربي، خابوا وخسروا وساقفوا وتقفون الأمة جمعاء في وجوههم أمام الله. أين عزة المؤمن؟ أين عزة المؤمن؟ أين إيماننا؟ أين ولاؤنا وبراؤنا؟ ما فعل هذا محمد بن عبد الله وهو أشرف خلق الله، وما احتفل بهذه الأعياد البدعية الكفرية. ما فعل هذا أبو بكر الذي إيمانه يسن إيمان الأمة، ولا فعل هذا عمر. اعذروني إن على صوتي أو أن جرحي، لكن وربي هذه مآسي يعيشها كثير من شبابنا ومن بناتنا يعدون العدة. والله نخشى الله أن تحل بنا قارعة، أن يعذبنا الله يوم يرى القلوب انصرفت عن دين الله. ليس بيننا وبين الله نسب، ليس بيننا وبين الله حسب، ليس بيننا وبين الله صلة قرابة. إن لم يردعنا رادع الحلال والحرام وزواجر القرآن فمتى تتعظ هذه القلوب. إن لم يردعنا زواجر القرآن والحلال والحرام فمتى تتعظ هذه القلوب. أقول لكل مسلم ينوي أن يشارك في هذه الأعياد أو يسافر إلى دول تحتفل بهذه الأعياد أو يستاجر استراحات أو كبائن أو شاليهات، أقول له اتق الله، اتق الله. فسيأتي اليوم الذي تعظ أصابع الندم على ما فعلت. أخشى أن تخسر دينك وولائك وبرائك. أخسر وربي أن يحل أخشى وربي أن يحل بأمتنا عذاب وقارعة أو مسخ. فالله الله أن نعظم الله وأن ننكر بقلوبنا وبألسنتنا هذا الفعل الذي يفعله من يتسمى بأسمائنا ومن يدين بديننا، لكنهم يعيشون في غفلة. وها نحن نقيم عليهم الحجة ونقول لهم اتقوا الله.